وأخيرا طلع لي ماردر، لأنه صار ساعة أنتظر هاي اللحظة وما أدري ليش ما طلع لي. فهسه قاعدة أدور عليهم واحد واحد، والمشكلة شوي تلفوني يشكل، يعني هسه احنا حنسرع الفيديو فيلا. أمان عليكم، أنا أكثر قام أحبه يعني 30 لايك عادي، مو مهم يعني مو مشكلة أساسا. فأبي هذا الفيديو يصير أكثر من 30 لايك أو 30 لايك. وبس باي، حزتي أول مرة أفوز بالماردر.